الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها فألهمها فجورها وتقواها. صدق الله